من كل 4 كسارات بلبنان في كسارة مملوكة فعلياً من سياسيين أو نافذين. في 3 شركات بس بتستخدم إنتاج الكسارات بصناعة الإسمنت وبتحتكر أسعاره. هيدي الشركات كمان بيملكوها سياسيين ونافذين. من الحرب الأهلية لانفجار مرفأ بيروت ما وقف الطلب على مواد البناء بلبنان، وتحول هالقطاع لنموذج عن خرق القوانين واحتكار الأسواق اللي بتتشابك فيه المصالح المالية والسياسية لتحقيق الأرباح وتدمير البيئة. بينقسم مالكي الكسارات المخالفة للقانون ل4 أنواع: زعماء حاليين مثل وليد جنبلاط، شخصيات لعبت أدوار مهمة بالماضي مثل إليح بيقة أو ميشيل المر، قرايب سياسيين بيمثلون مصالحهم مثل ماجد ترو خيو للنائب علاء الدين ترو، وبيير وموسى فتوش اخوة النائب نقولة فتوش. واخيرا شخصيات بتتشارك مع مرجعيات سياسية معروفة مثل جهاد العرب المتعهد الشهير المقرب من سعد الحريري، او باسل ابو حمدان اللي بيقدر يعمل كسارات بفضل قربه من نبيه بري. بتتحول المواد المستخرجة من الكسارات لترابة قابلة للاستخدام كأسمنت للبناء. بتشكل 3 شركات كارتيل بيتمثل فيه السياسيين بمجالس إدارة وملكية الأسهم، هي هولسم، سبلين، وشركة التراب الوطنية السبع. أولاً سبلين، بيرأس وليد جنبلاط مجلس إدارة سبلين، وبيملك معظم الأراضي اللي حدها وأنشأ عليها كسارات. ابنه تيمور هو عضو بمجلس إدارة الشركة إلى جانب وزير الاقتصاد السابق نقولة نحاس اللي هو كمان شريك. أكبر المساهمين بسبلين هي شركة MIB Investment SAL اللي بيملكها بنك ماد، البنك اللي بيملك سعد الحريري 42% من أسهمه ونازك الحريري 16%. تاني أكبر مساهم بسبلين هي شركة المال Investment Holding اللي بيملك سعد الحريري 78% من أسهمه، وبيتشارك باقي الأسهم مع خيه أيمن وابن عمه محمد أحمد مختار الحريري. ثانياً شركة التراب الوطنية السبع، بترتبط شركة التراب الوطنية السبع كمان بنافذين بس بطرق مموهة أكتر، ومن خلال شركات بتمثل واجهة للمصالح المخبية. مثلا الوزير الراحل ميشيل قدة وزوجته يولا دومت بيملكوا 4% من الأسهم من خلال شركة فوسفيت شين ميم لام هولدينج. ولاد خي يولا بيملك كل واحد منهم 8% من أسهم الشركة، بس كمان من خلال شركات واجهة باسم جروب شين ميم لام، جويناسم شين ميم لام، وكيراسم شين ميم لام. بالبحث بأسهم الشركة بتبين شركات واجهة تانية مثل بتلنتي شين ميم لام اللي بيملكها فؤاد سرحال حفيد النائب السابق فريد سرحال. أخيراً بيظهر بالشركة أسماء أكثر إثارة للجدل مثل جوزيف عسيلة اللي بيملك 5% من أسهمها واللي تورط بالسابق بفضايح حقارية مع بيت الحريري. بيملك عسيلة مصالح تجارية مع الوزير السابق ميشيل قدة من خلال شركة سيمباك هولدينج شين ميم لام. أخيراً هولسم، بشركة هولسم بيختلط النفوذ السياسي بنفوذ النخب الدينية ولو بنسب أخف بسبب الملكية الأجنبية الكبيرة للشركة. تملك البطريركية المارونية حوالي 5% من الشركة، بالإضافة لريا رفايل حفيدة وزير المال السابق ومؤسس البنك اللبناني الفرنسي فريد رفايل. تستفيد شركات الإسمنت من إقفال باب الاستيراد لمنع المنافسة بالقطاع، ومن ممارسات احتكارية بتمنع دخول منافسين جداد بالسوق المحلي مثل إجراءات الترخيص المبهمة والصعبة اللي بتمنع إنشاء مصانع منافسة بهالقطاع. سمح الاحتكار بتحقيق أرباح خيالية وسهلة. شركة هولسم مثلا بتسيطر وحدها على 50% من مبيعات القطاع، وحققت سنة 2018 أرباح بقيمة 65 مليون دولار. تحصلت هالأرباح على حساب الناس وتسببت بأضرار بيئية كبيرة. تمددت بعض هالشركات لقطاع الكسارات لتسيطر على دورة الإنتاج من بدايتها، رغم أنه المرسوم رقم 8803 الصادر سنة 2002 بيمنع إنشاء مقالع أو كسارات خارج نطاق مساحات معينة بعيدة عن التجمعات السكنية الأساسية، وأغلب هالمساحات بالبقاع. قدرت الشركات الاحتكارية تنشأ مقالع وكسارات بمناطق خارج هالمساحات مثل كفر حزير وبدبهون وسبلين لتخفيض كلفة نقل المواد بعد استخراجها. دفعت هالمخالفات بعض البلديات للاعتراض مثل بلدية كفر حزير اللي طلبت سنة 2018 من هولسم وشركة التراب الوطنية تزويدها برخص إنشاء الكسارات بنطاق البلدي. ردت شركة التراب الوطنية أنه ما عندها ترخيص، أما هولسم فقدمت رخصة كسارة بتعود لسنة 1936، رغم أنه رخص الكسارات والمقالع مفروض تتجدد على أساس سنوي. واليوم بيتهم الناشطين المحليين هولسم وشركة التراب الوطنية بدفع رشاوى للبلديات والمنظمات والزعامات المحلية ليسكتوا أي صوت معارض لشغلهم. حتى التظاهرات اللي نظموها الأهالي ليحتجوا على التلوث المسبب للسرطان ما وصلت لمحل. وهون بصير مفهوم كل الدعم اللي توفر للقطاع العقاري بالمرحلة الماضية، من السياسات الضريبية المتساهلة لقروض مصرف لبنان اللي حصل قطاع البناء وحده على 90% منه.
كفى